مرحبا بكم أصدقائي في درس تعلم اللغة الإنجليزية. في درس اليوم سوف نتعلم بعض الأفعال المهمة جدا والتي نستعملها بكثرة في التواصل باللغة الإنجليزية. هذه الأفعال تسمى Modal Verbs، ومن أهمها must, can, could, may, should, would and have to. إذا سوف نكتب في هذا الجانب وظائف كل فعل functions الوظائف، وهنا سوف نكتب أمثلة examples. إذا ورقة وقلم، تابعوا معي وسجلوا هذه المعلومات. هذا درس مهم جدا لأن هذه الأفعال كما تلاحظون نستعملها بكثرة في التواصل باللغة الإنجليزية. لايك الفيديو والاشتراك في القناة إذا كنتم مشاهدين جدد. إذا كان لديكم سؤال حول الدرس اتركوه في التعليق. هيا بنا. لاحظوا أصدقائي بأن Modal Verbs تعطي للفعل داخل الجملة معنى إضافي. إذا نبدأ ب must وسوف يتضح لكم الأمر. must نستعملها حينما نريد أن نتحدث عن الضرورة أو عن الإلزامية. obligation. إذا هذا هو الاستعمال الأول، أو هذا هو أو هذه هي الوظيفة الأولى. obligation. والاستعمال الثاني هو في الحقيقة، حينما نعبر عن أمر حقيقي متأكدون منه، والأمثلة سوف توضح هذه الأمور. إذن certainty. إذن الاستعمال الأول obligation الضرورة، الاستعمال الثاني certainty وتعني الحقيقة. مثلا إذا أردت أن تقول عليك أن تقف، عليك أن تقف، إذن هنا نتحدث عن الضرورة. لا نقول تستطيع أن تقف أو يمكنك أن تقف، لا، نقول عليك أن تقف. عليك أن تقف هي you، إذن أنت هو المخاطب. you must stop. You must stop. لاحظوا أن الفعل الذي يأتي بعد modal verbs يكون غير مصرف. إذن يكون بطبيعة الحال غير مصرف. حتى إذا وضعنا هنا he لن نقول he must stops. No. إذن الفعل بعد modal verb يكون في infinitive. يكون في bare infinitive، بمعنى في المصدر الخالي من to. You must stop. أما إذا أردت أن أقول لابد وأنه متعب، إذا أنا أعبر هنا عن الحقيقة، عن شيء أنا متأكد منه. لا أقول he is tired، هو متعب. لا أقول لابد وأنه متعب، أنا متأكد من ذلك، ربما عمل طوال اليوم. إذا أقول مثلا he must be tired. إذا he must be لابد أن يكون. لاحظوا verb to be غير مصرف. he must be tired. إذا لاحظوا must نستعملها في حالة أردنا أن نعبر عن الضرورة obligation الإلزامية، وأيضا حينما نتأكد من حدوث فعل وهنا وقع التعب. إذا نحن متأكدون من أنه متعب، أقول he must be tired. لاحظوا إذا نجحت في الامتحان وأخذت علامة جيدة، أنا متأكد أو سوف أكون متأكدا بنسبة كبيرة أنك سعيد وفرح. إذن أقول you must be happy. إذن هذا فيما يتعلق بالفعل الأول وهو must. نمر إلى can.
نستعمل can في حالتين. في الحالة الأولى إذا أردت أن أعبر عن القدرة، إذن الاستعمال الأول وهو ability. okay. ability بمعنى القدرة. والاستعمال الثاني إذا أردت أن أعبر عن طلب الإذن، الاستئذان، وفي هذه الحالة نحن نعبر عن permission بمعنى أخذ الإذن permission. إذن ability permission. إذن can نستعملها إذا أردت أن أعبر عن القدرة أو إذا أردت أن أطلب الإذن. مثلا أقول I can go alone. يمكنني الذهاب لوحدي. لاحظوا الفعل هنا غير مصرف. I can go alone. إذن أستطيع بمقدوري. لاحظوا أعبر عن القدرة. I can speak English. I can go alone. في حالة إذا أردت أن أعبر عن طلب الإذن، وبطبيعة الحال هنا أسأل، أقول Can I use your phone please? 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 هل باستطاعتي أو هل يمكنني. إذن نفهم من use هذا الفعل هو الفعل الأساسي في الجملة، نفهم منه أنه فعل له علاقة ب permission، بمعنى لا نقول I use your phone، لا، هذا الفعل use نعم فعل أنا أستعمل، ولكن كان أضافت إليه نوعا من الليونة، بمعنى طلب الإذن، بمعنى اللباقة والأدب. Okay, can I use your phone please? Can I use your phone please? إذن هذا الفعل كان ساعدنا في هذه الجملة أن نعبر عن طلب الإذن. إذن كان نستعملها في ability بمعنى في القدرة، التعبير عن الاستطاعة، ونعبر بكان أيضا حينما نريد أن نطلب الإذن. okay. إذن جيد. نمر إلى could. بالنسبة لي could أيضا نستعملها مع القدرة ability وكذلك مع permission. إذن الفرق وهو أن could حينما نستعملها للحديث عن القدرة يكون ذلك في الماضي. مثلا I could speak English when I was 4 مثلا، حينما كنت في الرابعة من عمري. I could speak English when I was 4. I could speak English when I was 4. لاحظوا هنا لا نستطيع أن نعبر ب can لأن can خاصة بالحاضر، أما could فهي خاصة للحديث عن القدرة في الماضي. أما permission فنفس الشيء، يمكنني أن أستعمل can لطلب الإذن، وأيضا يمكنني أن أستعمل could لطلب الإذن. مثلا could I say something? Could I say something? Could I say something? هل أستطيع أن أقول شيئا؟ أوكي، إذن التعبير عن الاستطاعة وعن القدرة. إذن الفرق بين can و could. نعبر عن طلب الإذن باستعمال can وباستعمال أيضا could. والفرق بين can و could في القدرة فقط، بحيث نستعمل can للحديث عن شيء نستطيع فعله في الحاضر، و could للشيء الذي استطعنا فعله في الماضي، كما هنا في الأمثلة. الآن نمر إلى my. نستعمل my لكي نتحدث عن
الإمكانية أو الاحتمالية. إذن possibility. إذن possibility الاحتمالية، الإمكانية. وأيضا نستعمل my لكي نتحدث عن طلب الإذن permission. مثلا possibility الاحتمالية نقول it might rain tomorrow، بمعنى من المحتمل أن تمطر غدا. It might rain tomorrow. It might rain tomorrow. وفي حالة permission يمكن أن أقول May I come in؟ هل يمكنني أن أدخل؟ إذن يمكن أيضا أن أقول could I come in or can I come in؟ لاحظوا إذن لدينا permission هنا مع my و could وأيضا can. نستعمل should لكي نتحدث عن إعطاء النصيحة أو طلب النصيحة. إذن ذلك الفعل الذي يكون في الجملة المسبوقة ب should يكون الهدف منه هو إعطاء النصيحة أو إظهار النصيحة من خلاله. مثلا إذا نقول هنا advice، وفي حالة إذا أردت أن أقول بماذا تنصحني أن أعمل أو أن أفعل، ماذا تنصحني أن أفعل؟ إذا أقول what should I do؟ What should I do؟ What should I do؟ What should I do؟ هنا نتحدث عن النصيحة بمعنى انصحني ماذا أفعل. What should I do؟ What should I do؟ Great. بالنسبة لي would نستعمل would لكي نطلب بأدب. إذن polite request، الطلب بأدب، الطلب بأدب. إذن would نستعمل هذا الفعل لكي نطلب بأدب. مثلا would you like to drink؟ Would you like to drink something؟ Would you like to drink something؟ Would you like to drink something؟ لاحظوا لم أقل do you like. إذن do you like هي مباشرة، would you like هي غير مباشرة بمعنى أسلوب لبق، وطلب مؤدب بمعنى هل تريد، أنا أطلب منك إذا كنت تريد أن تشرب شيئا. Would you like to drink something؟ وإذا أردت أن تقول I would like to drink coffee أفضل من أن تقول I want to drink coffee. لاحظوا I would like to drink coffee أفضل من I like or I want to drink coffee، لأننا حينما نستعمل would فإنما نعطي للفعل وللجملة معنى أكثر قيمة ومعنى لبقا ومؤدبا. وأخيرا have to نستعمل have to with obligation. كذلك obligation بمعنى الضرورة، إذا أردت أن أقول علي أن أذهب يعني من الضروري أن أذهب، إذن هنا obligation وأيضا have to نستعملها في obligation كذلك. إذن يمكن أن أقول علي الذهاب بمعنى الأمر ضروري، أقول I have to go. لاحظوا يمكنني أن أقول I must go ويمكن أن أقول I have to go. إذن have to، إذن
have to go. I have to go. جيد. إذا أصدقائي، آمل أنكم قد استفدتم من هذه الأفعال. كما لاحظتم أفعال مهمة جدا ونستعملها بكثرة في التواصل باللغة الإنجليزية. حاولوا أن تنقلوا عندكم هذه الأمثلة، كرروها، ابحثوا أيضا بدوركم عن أمثلة أخرى حتى تستفيدوا أكثر. أوكي؟ إذا لايك الفيديو، إذا كان لديكم سؤال اتركوه في التعليق، وإلى درس مقبل بحول الله، أراكم بخير.